السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالشرح ديال المادة ديال المانجمنت ديال السيمستر 1. في هذا الفيديو إن شاء الله ديال اليوم غادي ندير لكم تتمة ديال ليكسبليكاسيون ديال لي شابيتر اللي كاينين في الدرس. ديجا شرحت لكم الشابيتر ديال ديفينيسيون ديال لونتربريز وعرفتوا شنو هو لونتربريز، درنا الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز ونشرح لكم اوسي الشابيتر ديال لونفيرونمون ديال لونتربريز. اليوم ان شاء الله غنشرح لكم لي فونكسيون دي لونتربريز. دونك اول حاجه au sein d'une entreprise on peut dénombrer différentes activités de base. يعني في واحد الشركه كنلقاو plusieurs activités اللي كاينين وسط هاد لونتربريز ولا بليزيور فونكسيون اللي كاينين في لونتربريز. يعني كاينين شي اشخاص اللي كل واحد مكلف بشي حاجه، ها اللي مكلف بلي زاشا اللي كدير لونتربريز، ها اللي مكلف بالبرودكسيون اللي كدير لونتربريز، ها اللي مكلف بلي فون ديال لونتربريز، ها اللي مكلف بالادمينستراسيون، ها اللي مكلف باغ اكزومبل بالغولاسيون ايمان ديال العمال، ها اللي متكلف بلي زافير financière ديال l'entreprise, etc. Donc, هادشي كلشي كيتسمى fonction de l'entreprise. Donc, on peut dénombrer différentes activités de base. Acheter, l'entreprise راه كتشري. Produire, l'entreprise كتنتج. Vendre, l'entreprise كتبيع. Transporter, l'entreprise كدير la livraison ديال les marchandises ولا les produits اللي كتبيع. Financer, يعني l'entreprise راه كتسلف لي بونك باش دير الفينونسمون، كتخلص لي زانتيري اكسيتيرا. يعني كنلقاو بليزيور اكتيفيتي دو باز au sein d'une entreprise. Donc afin d'atteindre les objectifs fixés، يعني كيما عرفنا بان لونتربريز هو واحد لو غروبمون ديما يارشيزي، المهم كيستعمل بليزيور مويان، ولونتربريز عندها واحد لوبجيكتيف، عندها دي زوبجيكتيف خاصها توصل ليهم. داكشي علاش كدير لا بلانيفيكاسيون. دونك باش تحقق هاد لي زوبجيكتيف ديالها et d'assurer sa survie et sa croissance, de s'adapter à l'environnement et aux changements qui peuvent l'affecter. L'entreprise باش تحقق les objectifs ديالها، مثلا maximiser le profit، تحقق واحد الشيف دافير اللي هو très important، par exemple satisfaire les besoins ديال les partenaires ديالها، les salariés، تخلص l'impôt l'État، تخلص les intérêts les banques، etc. عندها plusieurs objectifs. وباش تحقق هذيك الاستمراريه ديالها ولا كرواسونس ديالها التطور ديالها وتادابتا تاقلم مع لونفيرونمون ديالها والتغيرات اللي كيكونوا في لونفيرونمون، لونتربريز ضروري خاصها تكون فيها واحد لا كورديناسيون ديال لي لاكتيفيتي ديالها، ضروري خاص يكون فيها واحد لافيكتاسيون، واحد التقسيم ديال المهام، لافيكتاسيون دي تاش او سان دي لونتربريز. وهاد لافيكتاسيون ديال لي تاش ولا ديال لي زاكتيفيتي خاصها تكون بواحد لا مانيير اللي هي غاسيوني، يعني تكون واحد العقلانيه، يعني ماشي نجي نفرقوا لي طاش في ليزونتربريز بواحد الطريقه اللي هي عشوائيه. نو يعني كل شخص ولا كل مثلا باغ اكزومبل كل طاش خاصو ياخذوا لي بيرسونيل اللي كيعرفوا يديروا هاد الطاش هذا. دونك داكشي اللي هو اللي تري امبورطون دافيكتي لي فونكسيون دون زين انتربريز. نقسموا الوظائف ولا نقسموا المهام فواحد الشركه. دونك دابا نشوفوا شنو هما لي ديفيرون فونكسيون بور اون انتربريز. دونك نبداو اول حاجه لي ديفيرون فونكسيون سولون فايول. شنو هما هادوك لي ديفيرون فونكسيون اللي ممكن يكونوا في واحد لونتربريز سولون فايول؟ دونك سولون فايول كنلقاو 6 ديال لي فونكسيون في واحد لونتربريز. اول فونكسيون هي لا فونكسيون تكنيك. لا فونكسيون تكنيك اللي الدور ديالها كيتجلى في برودوير اي ترانسفورمي، يعني كدير لا برودكسيون دي بيان ولا دي برودوي اي لا ترانسفورماسيون باغ اكزومبل ديال لي ماتيير بروميير اون برودوي فيني. ابري كاينه لا دوزيام فونكسيون هي لا فونكسيون دو سيكوريتي، الامان. دونك لا فونكسيون دو سيكوريتي لوبجيكتيف ديالها ولا الدور ديالها هو بروتيجي لي بيان اي لي بيرسون. يعني الدور ديالها هو الحمايه ديال لي برودوي ديال لونتربريز، لي بيان ديال لونتربريز، كيلكو سوا هاد لي بيان سوا كانوا دي بيان دورابل، دي موبيليزاسيون ولا باغ اكزومبل لي ستوك،
حتى لي بيرسون ديال لونتربريز لي بيرسونيل اللي خدامين في الشركه. كتلقاو مثلا في شركه كتمشي واحد الشركه كتلقاو سيكوريتي واحد السيد مسؤول على السيكوريتي ديال لونتربريز. فونكسيون كونطابل فونكسيون اللي الهدف ديالها اللي كدير المحاسبه على كونطابيليتي اونغوجيستري لي دوني كونطابل. يعني واحد السيد واحد الناس كيكون واحد ايكيب تيكون مسؤول على لا كونطابيليتي يعني كيدير لونجسترومون دي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز كيدير ليطا دو سانتيز ديالها البيلون سي بي سي كيتكلف بداكشي ديال لي فاكتور اللي كدير لونتربريز اكسيتيرا. كاين فونكسيون فينونسيير الوظيفه الماليه. الفونكسيون فينونسيير اللي الدور ديالها ريشيرشي اي جيري لي كابيتو يعني كتقلب على لي ريسورس فينونسيير يعني لي كابيتو لي زابور ياك وكدير لا جيستيون ديال هاد لي كابيتو يعني كدير لافيكتاسيون ديال هاد لي كابيتو ولا ديال هاد لي فون على حساب الاحتياجات ديال كل اكتيفيتي. الفونكسيون كوميرسيال فونكسيون كوميرسيال الوظيفه التجاريه ولا المهام التجاري اللي الدور ديالها كيتجلى في لاشا اي لا فونت يعني كتشري وكتبيع. هي اللي مسؤوله على الشراء ديال لي ماتيير بروميير ولا الشراء ديال لي مارشانديز ولا اي حاجه كتحتاجها لونتربريز والبيع ديال هاد لي برودوي ولا لي مارشانديز اللي سميتو. يعني كتكلف انك كدير علاقات مع لي فورنيسور كتمشي لو مارشي يعني كدير علاقات مع لي كليون اكسيتيرا. فونكسيون دادمينستراسيون فونكسيون الوظيفه ديال الاداره وهي اللي هي تري امبورطون بور لونتربريز هي اللي كتجلى في المانجمنت. فونكسيون ادمينستراسيون هي كدير لا بريفيزيون يعني بريفوار كتوقع كدير لورغانيزاسيون كدير لو كوموندمون كتعطي لي كوموند كدير لا كورديناسيون اونتر لي ديفيرون فونكسيون ديال لونتربريز كدير لو كونترول. دونك هذا هما لي سي فونكسيون سولون فايول. دابا نشوفوا لي ديفيرونت فونكسيون سولون ايف غرافوف. ايف غرافوف عطانا 4 ديال لي فونكسيون pour une entreprise. كاينه لا فونكسيون دو برودكسيون اللي متكلفه بلا برودكسيون ديال لونتربريز. كاينه لا فونكسيون دي ديستريبيسيون يعني الفونت يعني كتخصص في البيع ديال هاد لي برودوي ولا ديال لي بيان اللي كتنتج لونتربريز. فونكسيون لوجيستيك ديال لوجيستيك اللي كدير لابروفيزيونمون يعني لاشا كدير المانتونونس يعني كتمانتوني مثلا كيكون شي بروبليم ولا شي حاجه لونتروتيان. كدير لي ريشيرش هي متكلفه بلي بيرسونيل او aussi متكلفه بلي زانفيستيسمون يعني الاستثمارات اللي كدير لونتربريز. Enfin, la fonction de direction يعني l'administration. Direction s'informer يعني كتعطي لي زانفورماسيون كديسيدي هي اللي كتاخذ القرارات. faire comprendre هي اللي كتفهم شنو واقع في لونتربريز. faire pouvoir هي اللي كتكون عندها لوتوريتي واللي كتكون عندها السلطه هي اللي كتحكم. aussi كدير faire vouloir يعني motiver et aussi كدير le contrôle. donc هادو هما les différentes fonctions selon Eve Grafov. دابا نشوفوا en général شنو هما les principales fonctions dans une entreprise en général. en général كنلقاو هاد لي fonctions direction financement approvisionnement production commercialisation ressources humaines et recherche et développement. نبداو بالاولى الفونكسيون دو ديريكسيون ولا لادمينستراسيون. لي سيرفيس اللي كيكون فيها ليطا ماجور. ليطا ماجور هو واحد يقدر يكون واحد البيرسون ولا واحد ليكيب اللي شارجي دو كونسيي اللي كيدير لاسيستي ديريجون يعني هو بحال ديك الحلقه الوصل اللي كاينه تكون بين الديريكتور جينيرال و لي بيرسونيل اللي خدامين في لونتربريز. دونك كاين الايتا ماجور كاين لي سيكريتير جينيرال كاين الكور دانسبيكسيون اللي كيدير الكونترول وكاين لي سيرفيس جينيرو يعني الخدمات العامه اللي كتكون في لا ديريكسيون. لاتريبيسيون ديالهم شنو هو المساهمات ديالهم؟ كيديروا ليتود بروجي كيديروا لي استراتيجي كيديروا لورغانيزاسيون وكيديروا لو كونترول. دونك الايتا ماجور كيدير ليتود اي بروجي. سيكريتير جينيرال كيدير لي استراتيجي هو اللي كيحدد دوك لي استراتيجي. الكور d'inspection, organisation et le contrôle. Donc, les services qui diront l'attribution ديالهم يعني l'étude de projet, stratégie, l'organisation, le contrôle, coordination, كيعطيو لي كوموند كلشي هم كيديروا هذا هو الدور ديال الفونكسيون دو ديريكسيون. دابا نشوفوا الفونكسيون دو فينانسمون. الفونكسيون دو فينانسمون او الفونكسيون فينانسيير كتكون من لي سيرفيس سيرفيس دو تريزوري اللي مسؤول على
على تريزوري ديال لونتربريز، يعني هذوك لي فون الفلوس اللي كيكونوا عند الشركه سواء كانوا في لاكاس ولا مثلا في لا بنك، لي سيرفيس كونطابل لا كونطابيليتي، البيدجي الميزان ديال سميتو اي البلان فينانسي. دونك شنو هو لاتريبيسيون ديال فونكسيون فينانسمون؟ البريفيزيون فينانسيير اي بيدجيتير، يعني كدير بريفيزيون ديال لا سيتياسيون فينانسيير اي لا سيتياسيون دو بيدجي ديال لونتربريز مثلا في لافونير. ايتيد دو رونتابيليتي كتدرس لنا المردوده ديال الشركه. شوا دي مود دو فينانسمون هي اللي كتختار لنا لي مود دو فينانسمون كدير لونتربريز، واش تستعمل باغ اكزومبل لوتو فينانسمون، يعني ها هذوك لي ريزيرف ولا داكشي اللي عندها هي تستعملو باش تفينونسي ولا تمشي تسلف مثلا من عند لي بنك. جيستيون دي زوبيراسيون فينانسيير هي اللي كدير لنا جيستيون دي زوبيراسيون فينانسيير ديال لونتربريز. الفونكسيون سويفونت هي الفونكسيون دابروفيزيونمون اللي مسؤول على لاشا، لا جيستيون دو ستوك اي لي ماغازان. دونك هي اللي كتخصص في بوليتيك دابروفيزيونمون، يعني شنو هما لي بوليتيك داشا اللي كدير لونتربريز. هي اللي كتخصص بالغولاسيون افيك لي فورنيسور، هي اللي كتخلص بلي كوموند يعني كوموند دي زاشا لي فاكتور داكشي. اوسي لا جيستيون دي ستوك يعني الطريقه باش كنديروا لا جيستيون ديال لي ماغازان ديال لي ستوك ديال لونتربريز. لا فونكسيون دو برودكسيون كدير l'étude, les méthodes, l'ordonnancement, fabrication et les ateliers et le contrôle de qualité. Donc, la fonction de production, qui est la préparation technique du travail, et il est que travail au sein des ateliers, l'émission de documents de travail et la fabrication. La commercialisation, qu'elle fait un service de vente, administration des ventes, technico commercial, après-vente, action commerciale et marketing. Donc, l'attribution ديالهم شنو هو المساهمة ديالها؟ l'estimation des besoins, يعني كتستيمي كتوقع شنو هما les besoins ديال l'entreprise, politique commerciale, animation des réseaux, يعني la distribution, marketing par exemple, et la réalisation des ventes, هي اللي كدير لنا هاد les opérations ديال الفونت. aussi عندنا les ressources humaines, كاين l'embauche يعني التوظيف, les traitements, par exemple les traitements des salaires, les formations pour les personnels de l'entreprise et les relations sociales au sein de l'entreprise. Donc, العلاقات اللي كتكون بين les personnels ou بين مثلا les dirigeants et les subordonnés dans une entreprise. L'attribution ديالهم, le recrutement des personnels, هي اللي كدير التوظيف ديال هاد الناس اللي كيخدموا في الشركه. La gestion des personnels et les négociations, par exemple les syndicats. Le recherche et développement. Le recherche et développement كدير l'innovation يعني الابتكار والتجديد, la gestion de la concurrence يعني la concurrence avec les autres entreprises et l'adaptation au marché. Donc l'attribution ديالها هي la création des nouveaux produits يعني كيبتكروا لنا دي برودوي جداد, s'adapter aux besoins يعني هاد لي برودوي جداد كيكونوا adaptés avec les besoins ديال les clients وديال les consommateurs, offrir une image de dynamisme. Donc هادو هما les principales fonctions d'une entreprise. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون هذا. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول نهضر لكم على لي فيناليتي ديال اون انتربريز. الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.